السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نكمل في الفيديو الخامس والأخير في شابتر الميكانيكال فنتيليشن. إن شاء الله يكون فيديو حلو وسهل، موضوع بسيط إن شاء الله. بيحكي الموضوع عن parameters needs، يعني القياسات المحتاجة to be adjusting عشان أنا أحكم to improve oxygenation and ventilation. كيف أنا بدي، لو أنا مريض عنده مثلا الأكسجين واطي، كيف بدي أعليه؟ كيف بدي أحكم أنا؟ عنده الاي بي جي، لقيت أنا هو على ميكانيكال فنتيليشن طبعا مريض، ولقيت الاي بي جي واطي عالي، عنده السي او 2 عالي، عنده الاكسجين واطي. ايش انا بدي اعمل؟ كيف بدي العب بالمود؟ الشو اعلي، الشو اوطي؟ هذا ان شاء الله هنفهمه هنا. تمام. اول شيء على الاكسجينيشن، كيف انا احسن اوكسجينيشن؟ قال لي is commonly used to refer oxygen saturation. طبعا الاكسجينيشن بتشير على مين؟ على الاكسجين ساتوريشن اللي هي او اس، اللي هي 2. هذه هي مش موجوده هنا، بعدنا يمكن نشوفها. فطبعا انا بعرف الاكسجينيشن من خلال الاكسجين ساتوريشن. سو اوكسجينيشن از monitored with، بنقيسه بالبلس اوكسومتري اللي هو زي الملقاط. هذا زي الملقاط، حطه على اصبعك بضوي بيقيس لك اللي هو قديش نسبة الاكسجين ساتوريشن، بسموه بلس اوكسومتري. and be measured by measured of arterial blood gas او من الاي بي جي. فانت بتقيس الاكسجين ساتوريشن من تنتين، يا من نون انفيسيبل بروسيجر اوكسجين بلس اوكسومتري، او تعمل له اي بي جي بيبين عندك الاكسجين ساتوريشن. طيب انا عملت اي بي جي او عملت بلس اوكسومتري، لقيت الاكسجين ساتوريشن واطي، كيف بدي احسنها؟ بي امبروفد باي: واحد، زود فريكشن. مش قلنا عمال حط المي في البدايه على فريكشن ممكن الكبار 100، والفريكشن هذا تركيز الاكسجين، واحد عنده الاكسجين واطي، طبيعي انا اعلي الفريكشن. فعشان تحسن الاكسجينيشن علي الفريكشن، يعني علي تركيز الاكسجين، خليه فوق. لو كان 60 خليه 80، لو كان 10 خليه 20. فانت علي الفريكشن حسب ايش هو موجود على الجهاز، انت علي. ركزوا، بيجي اسئله في الامتحان حسابيه، هعطيكم اياهم الحين. اثنين، increase level of beep، زود البيب. ايش يعني بيب؟ positive end expiratory pressure. تمام، زود البيب. لما نزود البيب قلنا قبل شويه ايش هالبيب بتعمل؟ البيب بتحسن الاكسجينيشن، البيب بتزود الكباسيتي، البيب بتخلي اكسجين وهواء بعد نهايه الزفير. ها، بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، يعني بريشر بعد الزفير، فبالتالي في عندك هواء في الالفيولاي بعد الزفير، فبالتالي حسنا مين؟ حسنا الاكسجين ساتوريشن، وقلنا البي بتستعمل لتحسين الاكسجين ساتوريشن. تمام، لوز. ثلاثة، increase the IE ratio. هذه مش كثير بنستعملها، انك تزود الاي اي ريشيو، يعني يكون معدل الزفير ممكن الشيء اعلى من الزفير مثلا او حاجة، ما بعرف بالضبط. فاذا عشان تحسن الاكسجينيشن بدك تزود ثلاث شغلات: الفريكشن والبيب والاي اي ريشيو، انسبيراتوري اكسبيراتوري ريشيو. تمام، ممتاز، احفظوهم تنسوها. طيب، اثنين، على الفنتيليشن، على التهويه بشكل عام. هناك حسن الاكسجين، هنا الفنتيليشن التهويه، والمقصود بها السي او 2 is the rate at which gas enter، اللي هي المعدل بيكون الغازات الهواء بدخل or leave، يا بدخل. ايش يعني فنتيليشن؟ تهويه، دخول وخروج الهواء لللنج، هو اسمه فنتيليشن. تمام. اما الاكسجينيشن لها علاقه في الاكسجين، لكن الفنتيليشن في التهويه، دخول وخروج الهواء من اللنج. so it refers to ability to، القدره على blow of CO2، اخراج السي او 2 كان بي امبروف. كيف انا بدي؟ قصده حسن الفنتيليشن، يعني عندك السي او 2 عالي، يعني انت بدك تتخلص من السي او 2. كيف بدك تتخلص سي او 2؟ لما قال لك انا حسن الفنتيليشن يعني تخلص من السي او 2، يعني السي او 2 عندك عالي. كيف بدك انت تحسن الفنتيليشن، او كيف بدك تتخلص من السي او 2؟ طبعا احنا بنحسن الاكسجينيشن بارتفاع نسبة الاكسجين، اما بتحسن الفنتيليشن بتقليل نسبة السي او 2. قال لي واحد، increase the respiratory rate، وهذه زهقت امها من الجراحه ومن الرعايه. لما انا بدي اتخلص من السي او 2 اعلي الريسبيراتوري ريت. فرقم واحد، لما تلاقي لانك تحسن الفنتيليشن، لما تلاقي السي او 2 عالي علي الريسبيراتوري ريت، تتخلص من السي او 2. اثنين، increase tidal volume، لما تزود التايدال فوليوم. تمام، 100% راح ايش؟ لما تزود التايدال فوليوم ايضا بتحسن الفنتيليشن. فبعد هيك قال لي increasing the peak pressure، زود
البيك برشر. ضايلين ذاكرين ايش يعني البيك برشر ولا انسيناها؟ البيك برشر نرجع لها ولا متذكرينها؟ ولا هي اصلا مش موجوده في الكتاب؟ بيك برشر انا شفت البيك برشر، هي تضل هي بيك فلو. البيك برشر هي ذروه الضغط، ان الضغط يوصل للذروه تبعته البيك برشر. فهيها البيك انسبيرتيف بريشر، فانه يكون يعني الضغط عالي، فلما تعلي البيك بريشر بتحسن الفنتيليشن. فاحنا هنتعامل غالبا هنا في الفوليوم. تمام، الفوليوم والديسبيرتيف ريت. فانت طلع علي لما بدك تحسن الاكسجينيشن العب بشغلتين بس، العب بالفريكشن وبالفوليوم. زود الفريكشن وزود الفوليوم. تمام، زود الفريكشن، عفوا بقول فوليوم لانك تحسن الاكسجينيشن. العب بالفريكشن والبيب، زود الفريكشن وزود البيب تحسن الاكسجينيشن. لكن لما بدك تحسن الفنتيليشن العب في شغلتين، في الفوليوم وفي مين وفي الريسبيراتوري ريت. زود هذا وزود هذا. تمام، لما تزود الريسبيراتوري ريت والفوليوم تحسن الفنتيليشن. تمام، فانت شفت المشكله في الاكسجين ما تلعبش الا في الفريكشن والبيب. شفت المشكله في الفنتيليشن التهويه في السي او 2 العب بس في الريت وفي الفوليوم. تمام، الريت والفوليوم اللي هم علاقه في الفنتيليشن، لكن البيب والفريكشن اللي هم علاقه في الاكسجينيشن تنسوش. بالاضافه عشان الكتاب تبعكم حطوا الاي اي ريشيو للاكسجينيشن والبيك بريشر للفنتيليشن. طيب هذا جايب لك كان كلام ايش؟ قراءة، مش جايب لك اسئلة. خذوا اكتبوا عندكم سؤالين عشان لو يجيك في الامتحان تحلوا، ربما يجيب لكم سؤال. بيجي في الامتحان سؤال كالتالي: انه مريض عندك وزنه 70 كيلو جرام، تمام، وعملنا له اي بي جي، طلع عنده الاي بي جي وكتبوا عندكم البي اتش 7.38. يعني ايش؟ يعني نورمال. السي او 2 البلازما سي او 2 45 نورمال، تقريبا نورمال. البايكربونات اتش سي او 3 26 تقريبا ايضا نورمال. الاكسجين عنده 48. يا ولدي واطي كثير، هذا قليل. وقايل لك جنبها حطيناه احنا على مود، المود اللي حطيناه عليه احنا السي ام في ريت 12، يعني عنده ريسبيراتوري ريت 12، وعنده التايدال فوليوم الفي تي 700، البيب 3، والفريكشن 40. الفريكشن 40. طيب نطلعنا على الاي بي جي، وين المشكله؟ الاي بي جي كلها نورمال، المشكله وين؟ في الاكسجين واطي. فانا عشان احسن الاكسجينيشن ايش بدي اعمل؟ بدي انا عشان احسن الاكسجينيشن بدي ارفع البيب والفريكشن. فارفع لي البيب من 3 ل 5 والفريكشن من 40 ل 60. يا سلام، هذه هي حل للسؤال، خلصنا. هي الاجابه بقول لك انا في السؤال يو وود ريكومندد وات بارامتر تشينج، يعني انت ايش بدك تغير في البارامتر. فالسؤال بقول لك انه البي اتش اند سي او 2 بوث شو انه فنتيليشن از ادكويت، يعني انه الفنتيليشن كويس السي او 2 والبي اتش طبيعي. هاوفر مع ذلك انه البيشنت هاز مودريت هايبوكسيميا، المريض عنده هايبوكسيميا ات فريكشن 40. يعني قال لك عند البارامتر اللي انتم حاطينه على الجهاز عند 40 فريكشن عنده هايبوكسيميا المريض. ايش انا بدي اعمل؟ انكريز فريكشن من 40 ل 60، وايل انكريز اللي هو راح يزيد مين بالتالي؟ الاكسجين. but we risked for toxicity، احنا خايفين المريض لما نزود انا الفريكشن يدخل في تسمم الاكسجين. so a better choice made to be rise be by 1 ل 2. عشان انا امنع يصير تسمم اكسجين زود البيب، فخليها من 3 ل 5. فاذا انا هنا لما لقيت عنده الاكسجين عند الفريكشن 40 اكسجين واطي، علّينا الفريكشن ل 60 وعلّينا البيب كمان درجه او درجتين. هي سؤال اخر قال لك هي اعرف اعطاك وزن المريض عشان تحدد انت ايش كم كيلو. هي المريض 70 كيلو 700، فهو اعطى هنا كم 10 مللي لكل كيلو. هي تحت كمان سؤال مريض 70 كيلو المريض، تمام، عملنا له اي بي جي، طلعت الاي بي جي البي اتش 7.25 اسيد، السي او 2 49 ايضا اسيد، الباي كارب 22 نورمال، البلازما اكسجين البارشال اكسجين 70. 70 كويس، مش احنا قلنا البارشال اكسجين من 60 ل 100 كويس 70. وين المشكله؟ انه عنده البي اتش اسيد والسي او 2 طبيعي لما تلاقي السي او 2 انت عالي طبيعي الاسيد تكون ايش؟ الاسيد يعني عالي، يعني البي اتش واطي. قال لك عنده السي ام في عنده ريت 12 بتنفس 12 في الدقيقه، التوتال الفوليوم 550، البي ب 3 والفريكشن 30. طيب انا مين عندي نورمال؟ عندي الاكسجين نورمال والباي كارب نورمال. بما انه الاكسجين نورمال تقريبا البارشال اكسجين برشا الاكسجين هذا نورمال تقريبا، نورمال بلعبش انا في، لا بلعب في البيب ولا بلعب في الفريكشن.
انا عندي مشكله وين؟ في السي او 2 والاسيد. السي او 2 عالي، انا بدي اخلص من السي او 2، فكيف بدي ازود الار ار؟ فزود لي الريسبيراتوري ريت من 12، خليها كم مثلا، خليها 16. تمام، بنزود الار ار. وايضا ترى الفوليوم عنده 500، هو وزنه 70 كيلو، المريض المفروض تكون 700، فزودها ترى الفوليوم من 500 ل 700. إذا عشان نحسن الاكسجينيشن زودت ترى الفوليوم من 500 ل 700، والريت من 12 ل 16. تمام. طبعا البارشل اكسجين بما انه فوق ال 60 ممكن يتحسن. تمام. ارتفاع السي او 2 اولى للتدخل من نقص السي او اولى من نقص الاكسجين. تمام، اولى من هي الريسيرش بقول جاوب في الكتاب انه انكريز ترى الفوليوم، خليه 700 لو 10 مللي كل كيلو، هذا ممكن يقلل السي او 2 ويرفع البي اتش. والبارشل اكسجين اوف 70 هذا ادكويت، كافي يعني البارشل اكسجين ما بنلعب فيه. كمان سؤال ايضا عندنا مريض وزنه 68 كيلو، البي اتش الاي بي جي تبعته سجله البي اتش 7.40 يعني نورمال، سي او 2 38 نورمال، الباي كارب 23 نورمال، الاكسجين 135. البارشل او بارشل الاكسجين 135 كثير كثير عالي. فوين المشكله؟ في الاكسجين. قال لك الموت تبعينه الريت 10، ابتدى الفوليوم 750، البيب 5، والفريكشن 65. طيب عنده كله نورمال، طب انا عندي الفريكشن عالي بدي اقلله، انا عندي الاكسجينيشن عالي، هنا انا بدي اقلل الاكسجينيشن، ايش بدك تعمل؟ قلل مين؟ قلل لي الفريكشن. فعندنا الفريكشن 65 خليها 40. فقال لي جواب الكتاب انه الفنتيليشن فاين تمام، كيب خلي ترى الفوليوم زي ما هو، انه احنا تلعبش السي او طبيعي، تلعبش في الفوليوم، خليها زي ما هي. بس عنده اكسسيف اوكسجينيشن، سو نحتاج احنا نقلل الفريكشن من 65 ل 40 عشان يرجع للنورمال رينج. تمام، هي 3 اسئله، هذا مثال حلو جدا. فانت اول شيء شوف انت وين المشكله، اذا المشكله في السي او 2 العب في التارال فوليوم والار ار، مشكله في الفريكشن العب في، مشكله في الاكسجين العب في الفريكشن، وفي مين؟ في الفريكشن والبي. لو انت كان عندك السي او 2 عالي بدك تقلله، زود التارال فوليوم وزود الار ار. لو عندك السي او 2 واطي بدك تزوده، قلل الار ار وقلل التارال فوليوم. نيجي على الفريكشن، لو الاكسجين عالي بدك تقلله، قلل الفريكشن وقلل البيب. لو الاكسجين واطي بدك تزوده، زود الاكسجين زود الفريكشن. هذا كلام مهم جدا مش في كتابكم للاسف. نيجي على الويننج فروم ميكانيكال فنتيليشن، الفطام، انه احنا بدنا نفصل المريض عن الجهاز التنفس الصناعي. قال لي ليفل اوف سبورت از جراديوال ديكريز، يعني شوي شوي تدريجيا بنشيل عن الجهاز عشان يسمح المريض انه ايش؟ انه مور وورك ذير، انه يشتغل لحاله، يعتمد على حاله المريض ويصير ما يتعبش يعني. قال لي بوت بيشنت اون بريشر سبورت فنتيليشن، حط المريض على مين؟ على بي اس في، حط لي اياه على بريشر سبورت فنتيليشن اند سباب مود، حطه على سباب، احنا قلنا هناك اس اي ام في، بعدين بي اس في، ثم السباب، ثم على تي تيوب. فقال لك كان احطه على بريشر سبورت بي اس في مع السباب، بعدك على السباب، وبعدك على تي تيوب. فاحنا حطه من عندك، كان اكتب رقم واحد اس اي ام في، ثم على البي اس في، ثم على السباب، ثم على التي تيوب. قال لي inhaled gas is delivered at high flow rate by تي تيوب. هاي التي تيوب عامله زي التي، بتاخذ من الهواء، بتاخذ من الجهاز، من الجهاز ومن المريض نفس من الهواء. الفلو ريت سرعه الهواء فيها سريعه. تمام. في عندنا هاي الارم ولو بريشر. هاي الارم في عندك لما الجهاز بزمر، ايش المشكله؟ ممكن يكون عندك هاي الارم عالي، عندك كافينج اور جيتنج، كحه، عض على المريض، عض على التيوب، بروبلم، هي مشكله. اما اللو بريشر الارم، في عندك هاي بريشر الارم ولو بريشر الارم، هذا في عندك تسريب، ليكج، تسريب، انه صار تسرب من الهواء، البربيش فارت شوي، البربيش يعني مش في مكانه، البربيش مش في مكانه. نيجي هنا بقول لك انه varied 30 minute 2 hour on and off. يعني كل نص ساعة، ساعتين شغل وساعتين اطفي. keep long possible and tolerated for أكثر من ساعتين ل4. demand الار ار والتلف فوليوم والهارت ريت والدايفريز والاكسجين سيت كله بدك تراقبهم. التي تيوب بدك تخليها يعني كويسة في مكانها. بريبير بيشنت فور وين، جهز مريض الفطام.
give patient anti-inflammatory agent and nebulizer عشان انه نجهزه للفطام. نعطيه anti-inflammatory لانه ممكن يكون عنده شوية inflammatory. في قال لك كان extubation. ايش يعني extubation؟ التيوب انبوب، اكس ازالة removal of ET tube، ازالة الاندوتريكال تيوب. قال لي اول شيء لما بدك انت تعمل ازالة، المريض راكب على اثناء الميكانيك فنتيليشن هو عايش على اندوتريكال تيوب، لما عملنا وينج لو بدك تشيل الاندوتريكال تيوب اللي بسموه اكستيوبيشن، اول شيء اكسبلين للمريض، اشرح له البروسيجر، بعدين حطه على النيو اوكسجين ديليفري، حطه على فيس ماسك او يعني بعيش على طول على الهواء. بدك تنقله من ميكانيكال او اندوثيكال تيوب لاكسجين ماسك او ما او ايش، نزل ماسك، نزل اكسجين. هاف اكواب ريدي تو انتوبيت اف نسيسري، يعني خليك جاهز انك تعمل له انتوبيت اف نسيسري. يعني تعيد تركيب الانتوكال تيوب لو احتاج الامر، بدك تفكها لقيت. هايبر اوكسجينيت بيشنت سكشن اندوتيكال تيوب اند اورال، يعني خليه اكسجين عالي من خلال السكشن واندوتيكال تيوب، ومن الاورال عنده اكسجين عالي. جيف بيشنت انتي انفلاماتوري ايجنت از ديكوت اور فنتولين انهاليشن. ليش؟ هذا بوسع القصبه الهوائيه، بيسهل دخول الاكسجين. فالانتي انفلاماتوري او الديكوت او الفنتولين انهاليشن بيوسع القصبه الهوائيه. ديفلات اندوتيكال تيوب كف، رخرخ الاندوتيكال تيوب كف هيك، يعني فكها، لانه بتكون هي عباره عن في زي بالون هيك نفسه. دي فلات اندوتيكال تيوب طف. هاف كلاينت تيك ديب بريث، خلي المريض ياخذ ديب بريث او كف انه يكح، او دو بيك انسبيريشن عشان يوصل للبيك انسبيريشن. فلما يكح او ياخذ ديب بريث بوصل اكسجين لللنج. ريموف تيوب، شيل التيوب، هذا يعني بالتدريج. وضع خطوات، حطوا على اكسجين نازل كانيولا، خليك جاهز إلها، بعدين ياخذ ديب بريث، وبعدين ايش، ريموف للتيوب، شيلها. سكشن اني سكريشن، لو صار اي سكريشن في الفم وانت بتشيلها اعمل سكشن، يعني شفط لهي السوائل من الفم. اعطيه اكسجين عن طريق اللي هو نزل كانيولا او فيس ماسك. مونيتور لعلامات الريسبيريشن ديستريس، اذا قل التنفس او الاكسجين ساتوريشن وكذا ممكن ترجعه على الاندوتيكال تيوب. مونيتور للفيتال ساينز والتنفس كل ساعه. sit in semi falar position، مهم هاي الجمله، انه السيمي فالر بوزيشن بتحسن التنفس. حط المريض في سيمي فالر بوزيشن، خد الديب بريث كل نص ساعه. النكتيف سبايروميتر، هذا السبايروميتر بيقيس اللي هو قديش المريض بياخد تنفس يعني في النفس كمل لي. خد سبايروميتر كل ساعتين. وليميت سبيكينج، ما يتكلمش المريض كتير. كرايتيريا فور سكسفول ويننج، يعني ايش المعايير عشان يكون عندك فطام جيد 100% وناجح؟ اول شيء طلع السبجكتيف، اشياء انت ايش سبجكتيف، زي ايش؟ بيشنت اويك، مريض صاحي. اورينتد، سبجكتيف انت بتاخذها، تمام. سبجكتيف بتشوفها يعني عليه ويك عفوا سبجكتيف انت ايش تاخذها منه، يعني انت ما بتشوفها بتساله، يعني تلاقيه ويك صح المريض. اورينتد بتساله اسئله، اورينتد تايم بليس بيرسون، الارت منتبه، كو اوبريتيف متعاون، هذا كله سبجكتيف. بيشنت كان كاف، ممكن يكح المريض وياخذ ديب بريث. there is no bronchospasm، فيش اي تشنج، هذا كله ايش سبجكتيف داتا، اشياء المريض بيقولها وبحكي لك اياها. يعني بقول لك انا صاحي اورينتد بكح شيء هو بيعملها، لكن الاوبجكتيف داتا انت بتطلع عليهم. الهيمودايناميك الضغط كله 100%، التايدال فوليوم اعلى من 5 7 مللي كل كيلوغرام عنده اللي بياخدها، اعلى من 7 يعني نسبه 7 مللي كل كيلوغرام. الريسبيراتوري ريت عنده في النورمال رينج. الاكسجين اعلى من 60، البلازما اكسجين اعلى من 60 او البارشل اكسجين. السي او 2 اقل من 45. البي اتش طبيعي تكون. الاكسجين ساتوريشن اعلى من 95. هذا كلها معايير، هي سبجكتيف واوبجكتيف. هاي الاوبجكتيف انت بتشوفها بتقيسها، تقاس وترى، لكن السبجكتيف لا تقاس ولا ترى. كومبليكيشن اوف ميكانيكال فنتيليشن، ما هي المضاعفات لما المريض ذاكر ميكانيكال فنتيليشن؟ there are a lot mechanical complication example، زي عندك نوزوكوميال نيومونيا، نوزوكوميال من المستشفى عدوى، نيومونيا التهابات، لو هذا كانت الانبوب في مريض ثاني انتقل له عدوى فتعمل لك نوزوكوميال نيومونيا، تمام. نوزوكوميال نيومونيا. باراتروما، لانه الضغط ممكن يكون ضغط عالي فيعمل لك باراتروما، هواء كتير لللنج. هيمودايناميك كومبيرمس، يعني مشكله في الديناميكيه الجسم. inadequate ventilation، ما يكونش كافي الهواء من الفنتيليشن. decrease lung elasticity، بتقل بصير lung dependent، بتقل مرونة اللنج، تكسر اللنج. تنشن نيموثوركس مع وانت داخل التيوب مع الهواء صار تنشن ضغط على اللنج، تنشن نيموثوركس.
اسيد بيس بالانس مشكله فيه، اوكسجين توكسيسيتي بتصير، اسبريشن يتشدق المريض وهو تدخله انت تدخل التيوب يتشدق المريض. سايكولوجيكال كومبليكيشن اعراض، يعني تلاقي المريض مربط وعلى التخت وكذا، فاشياء نفسيه هيك، تلاقي انبوب وعايش على الجهاز. inadequate ventilation and leak، يعني تلاقي التهويه مش كويسه، صار الليكج. طبعا معروف انه ارتفاع السي او 2 اخطر من انخفاض الاكسجين. تمام. البي معروفه من 0 ل 5، يعني معدلها الطبيعي يعني البي. تمام. الاكسجين في البلازما 60 ل 100، اما الساتوريشن اعلى من 95 أعلى من 90. كويس لو كان فوق ال 60، هذه البلازما لو كان فوق ال 60 كويس. هذه اشياء يعني عادي مش مطلوبه تقريبا. الناس المانجمنت للمريض هذا بدك تشوف انت النيدز تشرح له اياهم للمريض للفاميلي. ايش اسباب الميكانيكال فنتيليشن، ايش الهيستوري تاعت المريض لللنج، ايش الفيزيكال اند سايكولوجيكال اشياء ممكن المريض يعني هو اهله، اشياء نفسيه او جسديه. الناس نقول هدفك انت انك تحاف تراقب مونيتور وتقيم المريض استجابته للتنفس الصناعي. مانج تدير الفنتليتور سيف يكون بامان وتمنع الكومبليكيشن، هذا اهدافك. اما الانترفنشن اول شيء حسب الجول، اول شيء مونيتور اند ايفالويت كلاينت ريسبون، اول واحد من الانترفنشن الى الهدف الاول تحافظ على المنتين بيتنت ايروي، انه الايروي مفتوح. تقيم الفيتال ساينز وكل 30 دقيقة، والبريث ساوند تنفس اللي هو صوت النفس، تراقب الأكسجين والسي او 2، الاي بي جي، تراقب اللي هو بريثنج باترن، هل هو ريجولار مش ريجولار، الاندوتيكال تيوب تكون بمكانها الصح، لا نازلة ولا واقعة، تلزقها وتثبتها في مكان معين. انفلات اندوتيكال تيوب بالون تكون منفوخ الكفان عشان ايش؟ ما يعني ما تطلعش. تمام. آه، تتاكد انه الهيوميديفيكيشن الرطوبه كويسه تاعت النفس تبع المريض، الحراره كويسه، اللي تسمح للمريض انه يساهم في التنفس لو كان patient allow patient to participate in care، في العنايه لو كان المريض واعي كونشس خليه يساعدك في الرعايه. هذا الجول الاول. الجول الثاني انك البرونكيال هايجين تعمل ايش؟ الانترفيشن الثاني انك تنظف البرونكاي من السكشن للاندوثيكال تيوب، يعني بري اوكسجينيتد بيشنت with 100 اكسجين، مانيوال هايبر فنتيليشن انك تنفسه بايدك. تمام. وتعمل ايش؟ وتراقب البلس اوكسيمتري، وتعمل سكشن اللي هو السوائل اللي في القصبة الهوائية. سكشن للتريكيا يوز كيرفول ستيرال تكنيك، يكون معقم. سكشن كاثيتر less than or required to half diameter، يعني يكون قطرها نص قطر اللي هو القصبة الهوائية تاع اللي هو السكشن، هذه زي ما بيدخل الماء شفاط بشفط اللي هو زي تاع الأسنان اللي بشفط هذا، وانت تعمل أسنانك بشفط اللي هو اللعاب من الفم، هذا هيك بشفط من القصبة الهوائية السوائل. دخل كاثيتر اللي هو البربيش تبع السكشن على الاندوتيكال تيوب واسحب السوائل، وذرو للكاثيتر باستخدام انترميتنت سكشن، يعني هي مش صعبة العملية كتير. ليميت سكشن فروم 10 ل 15 سكند، فروم 80 ل 120 ملي اوف سكشن، يعني الضغط يكون شوية واطي، تقعد سكشن 10 ل 15 ثانية. ذي عيد اكسجينات للمريض 100 اكسجين، يعني وصله الفريكشن ل 100 باي مانوال، بايدك انفخ له بالبالون، وويت حتى يوصل فيتال ساينس طبيعية. ريبيت ستيب الخطوة الأولى كررها 3 مرات حتى يعني السكشن تتنظف مكان، كرر السكشن كذا مرة. سكشن ذا ماوث وللنوز وان ديس ابوز سكشن كاتيتر، يعني يفضل الوسخ هذا كله. الجول التاني مانجمنت فنتيليشن، انك بتأدي الدوكيومنت، توثق كل حاجة تكتبها، وريسك تستجيب للانذارات، ما تتجاهلش اي حاجة، وتعمل شور للالارم اون، انك يعني تخليه شغال. ريموف اكس كون ذا ستيشن ان تيوب، فيش شجار الباج تيوب خليها على 100 اكسجين، لو صار بروبلم انك انت تشتغل على الباج، لو صار الجهاز خربان تشتغل في الامبو تيوب، امبو هذه امبو اكسجينيشن. البروبلم الثالث تمنع الكومبليكيشن. كيف تمنع الكومبليكيشن؟ راقب الكومبليكيشن، الباراتروما نيموثوركس، حاول عليهم من خلال ايش؟ سيستميك تشيست موفمنت، حركه للصدر، بريث ساوند صوتهم، تاكيكارديا سايلنت تاكيكارديا، سيانوسيس، قلة السي او 2، هايبوتنشن، accumulation للاير اندر سكين، displacement اوف التريكا راحت من مكانها انتقلت. هذه كلها اعراض ممكن يعني نحاول نراقبها ونتجنبها، يعني اشياء عامة. بالنسبة للنسك دايجنوز هذا كله مش كتير مطلوب. هيك الشابتر خلص ان شاء الله، وتكون الامور بسيطة، ويعطيكم الف عافية.